هي النجمة السمراء اللي زين بريقها سماء مسارح بغداد. ماما لحد ما توفت حز بقلبها انه انا فنانة حقيقة. انطيني اسم مخرج مستحيل تكررين التعامل وياه من جديد. لبسي باطلالاتي الي الحق انه اطلع شلون ما يعجبني. رسالة عتب. لا تغلط علي ولا تغلط على اهلي ولا تغلط على عشيرتي ولا إلك حق انه تعيب علي. رسالة غضب. اكو جماعة فد 10 15 واحد هذول بس مهمتهم يكتبون هذه منين اثنين بالشارع ما يعرفوها. راضية على اللي وصلتي له اليوم فنيا؟ تجي بطلة ممثلة، يعني مو تجيبوا لي blogger. هسه الوسط الفني عندنا ايش قد بموهوبات وايش قد بغير موهوبات. هي مو ممثلة البنية وما عندها اي تجربه بالتمثيل. ما مثلت حلو بالمسلسل؟ لا، ما لها علاقة بالتمثيل البنت. اريد من تقضيها بينك وبين نفسك، اذا موافقة اكو سؤال متعلق بهاي الكلمة. مضايقات اسمها. مكتوب مضايقات. مضايقات.